السلام عليكم. سيكشن 6.4 Distributed Force System. بالمواضيع السابقة كنا نحدد المركز للأجسام، وعرفنا كيف إحنا بنحدد المركز لشكل مطلوب، شكل مركب بتكون من أكثر من شكل منتظم، وعرفنا كيف نطرح المساحة وكيف نطرح الأحجام وكيف نطرح الماس وكيف نتعامل مع الأشكال الناقصة وكيف نكملها وإلى آخره. هذا النوع من الفورس هو نريد حساب الريزلتنس فورس. الريزلتنس فورس اللي نرمز لها بالاف ار، اللي هي resultant فورس. اللي اصلا هي بتنتج عن لود، يعني هي بالاصل من لود بيكون على جسم معين. يعني انا بيكون عندي جسم، هذا الجسم بيكون في عليه قوة معينة. مثلا انا عندي هذا الجسم بيم معين، هذا البيم عليه ما عليه قوة. كنا نأخذ بالشباتر السابقة إنه بيم بيكون مثبت سموث بن مثلا، مثبت هون موضوع على رولر، مثلا عليه قوة واحدة والأبعاد بتكون محطوطة وإلى آخره، وعليه قوة مثلا هيك. في هذا الشابتر ما راح في هذا السكشن بدنا نعرف شكل آخر من القوة، إنه بيكون في عندي بيم هذا البيم بيكون عليه قوة موزعة على كل الجسم. هذا اللي هو احنا راح نسميه، هذا هو اللود الموزع على كامل الجسم. طبعا هذا اللود بيكون نيوتن، بيكون موضوع ارتفاع اللي هو يمثل ارتفاع. مثلا هذا مستطيل، طول ضلع، هذا طول هذا الضلع، هاي الأضلاع اللي بتشمل كل اللود هو عبارة عن نيوتن لكل متر. هذا اللود بنعبر عنه بنيوتن لكل متر لأنه موزع على كل الجسم بشكل كامل. احنا من هذا اللود يجب علينا إيجاد القوة الناتجة من هذا التوزيع عند نقطة محددة حسب شكل القوة وكيف توزيعها. هذا هو ما يسمى بالديستريبيوتد لو، الحمل الموزع، القوة الموزعة. لحتى يتبين عنا بشكل أوضح، مثلا أنا عندي لود بيم، هذا البيم عليه لود مقدار هذا اللود نرمز عليه بالدبليو يساوي 400 نيوتن لكل متر. هذا البيم طوله 10 متر. لحد نحدد القوة
المركزية أو القوة الناتجة عن هذا اللود الأف آر، بدنا نحدد سنتر المستطيل. المستطيل كما أخذنا بالشابتر في السكشن السابق بأنه هو عبارة عن إيش؟ هو عبارة عن نصف القاعدة، يعني نصف القاعدة مع نصف ارتفاع بعطينا السنتر. لحتى نأتي بالريزستنس فورس، طول القاعدة المستطيل 10 متر، نصف 10 متر هو 5، معناته القوة المركزية راح تكون على نقطة إيش؟ 5 متر، هي 5 متر، وراح نرمز لها بالرمز اف ار. إذا كان طالب الاف ار مثلا كنا هي A وهي B، بالنسبة للنقطة A فالمسافة ما بين، إذا بدي أعتبر هاي هي نقطة الصفر أو المرجع الرئيسية، فالمسافة من هاي النقطة لحد الاف ار هي تسمى بالاكس بار. كيفية حساب الاف ار هي عبارة كالتالي: الاف ار تساوي 400 نيوتن. الاف ار هي وحدة ايش؟ قوة، معناته لازم يطلع معي الناتج بالنيوتن. بما انه انا عندي متر وعندي نيوتن لكل متر، نستنتج بانه الاف ار هي بالاصل تساوي 400 نيوتن لكل متر ضرب 10 متر، متر على متر، فالاف ار تساوي 4000 نيوتن. يعني الاف ار كانت عبارة عن ايش؟ ناتج مساحة المثلث المتمثل بارتفاع 400 نيوتن لكل متر. الدبليو تساوي 400 نيوتن لكل متر، نتعامل معها معاملة الضلع للمستطيل، والضلع الثاني للمستطيل هو طوله 10 متر، إذا نتعامل معهم كأطوال ف400 نيوتن لكل متر ضرب 10 متر بعطينا 4000 نيوتن. هكذا تحدد الديستريبيوتد لود. مثلا إذا كان اللود عبارة عن مثلث على بيم، طول البيم الموجود عليه اللود 3 متر، 3 متر، واللود قيمة اللود اللي هو دبليو يساوي 20 نيوتن لكل متر. لحتى أنا أطلع الأف آر، مركز المثلث هو ثلث القاعدة، زي ما أخذنا بالأبندكس، ثلث القاعدة، ثلث الثلاث 1، فبمشي 1، بتكون هون أنا عندي هاي الأف آر. زي ما حكينا هو إيش؟ تمثل المساحة، فالأف آر شو تساوي؟ مساحة المثلث اللي هو نصف في القاعدة اللي هو 3 في الارتفاع اللي هو 20، ويساوي 30 نيوتن. هاي بالنسبة ل distributed force system، وكيف نحدد الفورس من خلال لود كامل. الموضوع الآخر والأخير اللي هو موجود بال chapter 6 هو المومنت اوف انيرشيا، اللي هو 6.8
moment of inertia for composite areas. بطلب منا في هذا السكشن إنه نحسب المومنت حول أكسس معين للأشكال المركبة. نحسب المومنت حول أكسس معين للأشكال المركبة من خلال معادلات أيضا راح تكون معطاة في الأبندكس في آخر الكتاب. هسا في حال مهما كان الأكسس، إحنا بنعرف إنه أغلب الأكسس اللي نتعامل معهم لحتى تكون الصورة واضحة هو الإكس والواي. فإذا أنا بدي أحسب المومنت حول محور إكس، المومنت أوف إنيرشيا حول محور إكس، المومنت أوف إنيرشيا رمزه آي، أحولها الإكس أكسس، نرمز له آي أوف إكس، وتساوي آي بار إكس برايم زائد الإر الإيه اللي هي الأريا بدي تربيع للواي. الواي أكسس اي واي تساوي اي بار زائد الاريا دي تربيع بالاكس. اكس واي، لاحظ هاي الشغلة هون، واي اكس. القيم اللي راح نوضحها هون راح تكون حسب الاشكال اللي بدي احسب لها المومنت اوف انرجي لإلها، فراح تكون جاهزة كاملة من ايش؟ الابندكس. الاريا هي عبارة عن المساحة جاهزة. اما بالنسبة للدي واي فهي والدي اكس المسافة من المركز الجزء للأكسس المطلوب. المسافة من مركز الجزء للأكسس المطلوب. زي ما حكينا الدي واي والدي اكس هي مسافة من مركز الشكل اللي أنا بدي بعمله للأكسس المطلوب. يعني مومنت للإكس بناخذ المسافة من موازي إلى واي لحتى أوصل لإكس. مفترش إلى واي بناخذ المسافة الموازية إلى إكس، موازية لإكس لحتى أوصل واي. إكزامبل لحتى تتوضح هاي فكرة حساب المومنت أوف إنيرشيا. حكينا المومنت أوف إنيرشيا هو المومنت بحسب حساب المومنت العادي، بس مومنت أوف إنيرشيا لمين؟ للجسم حول أكسس محدد عن طريق معادلة. هاي هي المعادلة الثابتة، معادلاتنا الثابتة لحساب مومنت أوف إنيرشيا. وحكينا إنه كل جزء بالمعادلة الاريا مساحة، الدي واي هي مسافة، والاي بار والاكس الاي بار اي بار اكس فتحة هو الارقام الجاهزة من ابندكس بتكون حسب الشكل متواجد لعنا. لحتى ناخذ مثال وتوضح الفكرة بشكل أكبر، أنا عندي مستطيل، هذا مستطيل طول هذا الضلع 100 مليمتر. في منتصف هذا المستطيل في عندي دائرة مركزها ثابت، طول نصف قطرها 25 مليمتر. هاي مسافة 75 مليمتر، هاي مسافة 75 مليمتر.
طبعا هاي المسافة عبارة عن مسافة مغلقة، أول إشي حساب المستطيل المومنت. بحب حكى لي مومنت اوف inertia about the x axis. طالب المومنت اوف inertia about the x axis. about the x axis. إذا طبعا معطينا بالسؤال إنه هاي ال x axis وهي ال y. حساب المومنت المستطيل الكامل، بعدين راح نحسب المومنت للدائرة المفرغة. بعد حساب المومنت للشكلين بتم طرح المومنت للدائرة المستطيل، لأنه الدائرة المفرغة زي ما كنا نتعامل مع الأشكال بشكل بالمثال السابق لما كان عندنا مخروط مفرغ بشكل أسطوانة، حسبنا السنتر اوف ماس للأسطوانة، ولكن في الأخير طرحنا كتلتها من كتلة المخروط لأنها كانت مفرغة. نفس الشيء حساب أول إشي المومنت اوف انرشيا للمستطيل، بعدين حساب المومنت اوف انرشيا للدائرة، ومن ثم طرح المومنت اوف انرشيا من الدائرة من المستطيل. فبنبلش بحساب الدائرة. حكينا قانون بما انه بده اياه على الاكس اكسس، معناته راح اكتب انا الاي اوف اكس تساوي الاي بار الاكس برايم زائد الاريا في الدي واي في الدي تربيع للواي، ويساوي الدائرة المومنت اوف انيرشيا لإلها. قانون المومنت اوف انيرشيا لإلها الموجود في الابندكس هو ربع باي ب25 أس 4 اللي هو نصف القطر، زائد مساحة الدائرة اللي هي باي ار تربيع اللي هو 25، مضروب بده حوالين الاكس اكسس. مركز الدائرة معلوم ومعروف كيف نحدده. المسافة ما بين المركز هسا الاكس مش الدي واي. الدي واي معناته بدي امشي مسافة موازية للواي، معناته بدي امشي مسافة موازية للواي لحتى اوصل لمحور اكس. فالمسافة اللي بدي اوصلها من هون لحتى اوصل لمحور اكس محددة عندي ب75 مليمتر تربيع، لأنه دي تربيع للواي. حكينا أبندكس مسافة موازية لواي لحتى أوصل محور إكس والأريا. فالآي أوف إكس تساوي 11.4 في 10 باور 6 مليمتر قوة 4. هاي A of X. I of X amount of inertia للسيركل. هسا المستطيل ريكتانجولار. I of X يساوي الآي بار إكس فتحة زائد الA عفوا دي تربيع واي، ويساوي المومنت اوف انرشيا للمستطيل كامل هو عبارة عن طبعا موجود في الابندكس، هو عبارة عن 1/12 في 100 في 150 اللي هو الضلع الثاني في 100 في 150 تكعيب بي اتش. الاكس هون البي هون الاتش تكعيب زائد الاريا اللي هو 100 في 150 مضروب بالمسافة من مركز المستطيل. عرفنا انه مركز المستطيل مجزأ 75 ب 75، معناته
المسافة من مركز المستطيل اللي هو نفسه مركز الدائرة الموازية مسافتها الموازية لواي لحتى أوصل لمحور إكس تساوي 75 مليمتر تربيع. فراح يكون الاي اوف اكس تساوي 12.6 في 10 قوة 6 مليمتر بس 4. فالاي اوف اكس الكامل يساوي الاي اوف اكس للريكتانجل ماينس اي اوف اكس للسيركل. بيطلع معي الناتج بيكون هو الجواب النهائي لهذا السؤال.